كام بوست في الشهر؟ انشر كل يوم ولا انشر يوم ويوم ولا انشر مره في الاسبوع؟ طب انشر البوستات بتاعت الفيسبوك على الانستجرام وسناب؟ طب وباقي المنصات التانية ابص عليهم بنفس الكم ولا اقل ولا اكتر؟ ده سؤال بيواجه اي حد عايز يعمل خطه محتوى للسوشيال ميديا بتاعته، سواء هو صانع محتوى او كبزنس عايز ينتشر على السوشيال ميديا. هديك الزتونه ومش هخلي حد يشتغل خالص. اولا لازم نفهم مع بعض ان منصات السوشيال ميديا من مصلحتها انك تنجح على فكره، لان اللعبه في المنصات دي بتبقى قائمه على فكره انها عايزه تقعد الناس على المنصه بتاعتهم اكبر وقت ممكن علشان تعرض عليهم اكبر كميه ممكنه من الاعلانات. وده هيجي ازاي؟ صح، هيجي بعرض محتواك الجذاب الجديد بتاعك انت وغيرك على الزبون ده علشان يفضل مشدود طول الوقت. فهمتوا حبيبي اللعبه؟ اكن اللعبه دي مش مهم فيها الكم، اهم حاجه فيها الكيف. هقول لك انت برضو بتقول كلام زي الفل، بس في اضافه تانية لسه ما قلتهاش ليك. المنصات دي فيها حاجه اسمها الالجوريزم او الخوارزميات، اللي فيها حاجه اسمها الانتظام في النشر. يعني ايه الكلام ده؟ يعني سيادتك لو منتظم في النشر من شهر ل3 شهور بتنزل محتواك الكويس، وحط كام خط تحت الكويس دي. المحتوى الكويس ده بينزل في وقت معين، سواء الكلام ده كل يوم او كل يومين او ايا كان بقى. هتلاقي الخوارزميات دي وبشكل مجاني بالكامل اقترحت محتواك لناس ممكن تشوفه او تستفيد منه، وبالتالي سيادتك بتكبر على السوشيال ميديا دي. بس خلي بالك ان المحتوى بتاعك يكون مفيد وجذاب اصلا يا صديقي، واعمل حاجه فيه مرتبطه بالترند قدر الامكان، لان المنصات دي بتحب فكره الترندات دي. ما تقلقش، انا مش ناسي السؤال بتاعك، انا بس بشرح لك الارقام اللي هديها لك في اخر الفيديو جايه ازاي. يبقى الكيف اهم من الكم، وده صحيح. يبقى ما فيش قاعده او رقم معين ممكن امشي عليه. في الحاله دي اقول لك لا يا صديقي، انا هديك قاعده تمشي عليها في فكره العدد دي، بس الهدف منها فقط الانتظام في النشر، مش فكره العدد نفسه. طيب ايه هو العدد ده؟ هقول لك العدد في الجداول دي. اعمل سكرين شوت للجدول ده واحفظ الفيديو عندك، لانك هتحتاجه وهتحتاجني في يوم من الايام لما تبدا السوشيال ميديا بتاعتك. لو عايز تبدا صح، لايك وشير وتابعني لو بتحب المحتوى ده علشان لسه في اكتر.